50 بوندا بدراهم الجزائر شحال تولي؟ قالت لك والله غير éponge. شوفي مليح، ها شوفي اختي، ها هذا éponge، ها éponge. معليش الشيطان، الله يعطيك الربا ان شاء الله ودير العواشير، ضريت روحي في المصاطي. قالت لها والله الا l'éponge يا الشيرات، شوفوا مليح، الله يلقيها لك هاد العواشير الخازه. ضربت بصاصتي حتى نضرت لي. ها هاي الشي من l'éponge بالزين تاع، parce que تديري éponge سمي اكثر منك، ما قديتيش la taille تاعي من زينها الغياره المسمومه. Non stop. قالت لها والله الا l'éponge، شوفي مليح، شتي مليح وانت شتي مليح يا وانت شتيها من زينها ولا ما شتيهاش؟ قولي، هاي قولي لي يادا كي جاتك. ها 1,100,000 بير. Déjà البنات، déjà غير قال واحد تذكري ربي وما تدخلي في شرك رب العالمين، ربي راه يحفظك. والله يا جماعة وصدقوني، ولو كان تقولي يا ربي تدخل كرشي، يا ربي تدخل كرشي، غير تدخل كرشك. والله انا واحد الوقت شريت، قسما بالله لا كنت نقول كيما هكا تدخل يا ربي تدخل كرشي، والله لا دخلت كرشي غير بالدعاء. يا ربي تدخل كرشي، يا ربي قولي ديري كيما هاك وتدعي ربي، يا ربي تدخل كرشي، يا ربي تدخل كرشي، يا ربي دخل لي كرشي، والله لا تدخل كرشك، قسما بالله العلي العظيم لا تدخل كرشك. وحده قول يا ربي كبرني منا من زينتي باش نبقى عندي العرض من زينته قدام البدعيات تلبسها تجي عليا، يا ربي عطيني العرض منا من زينته. ما فيها والو، دعي ربي ما فيها والو. لا دعيتي ربي شافيها ما فيها والو. قول يا ربي اعطيني العرض، يا ربي اعطيني العرض من زينته يا ربي. واش فيها؟ خير ملي تروحي ديري عملية تخسري مليار وكزيتوني ما عندكش. ربي يعطيني العرض من زينته، ربي يعطيني العرض، يعطيك ربي العرض. والله العلي العظيم ديري غير النية، ديري يا ربي كرشي تدخل لي. انا دوكا déjà هاد الايامات غادا نبدا معكم وصفات يا ربي كرشي. حفظوا حفظوا، ها هي كرشي، ها عندي دودانات تاع الكرش، ها هما كرشي زوج، عندي واحد زوج ثلاثة بلوميش مات، واحدة تاع ال naturel وواحدة تاع شلح ملح. هذه والله لا تاع شلح ملح قسما بالله. لا لا ولا لا راني مريضة الشيرات كيما المرض راكو عارفين. هذه تاع شلح ملح وتاع المرض، وهذه تاع ولادي. صافي نزينهم والله لا نزينهم الجماعة. صح عندك وحدك على كذا كرشي تيبقاو قانون. ها مزيدي انا غير كي نطراسيهم هكا يبانو، صاكم ما نطراسيش ها normal، ها كي نلبس البدعية ولا غج normal ولا غير نبان normal. والله la taille تاعي تاع بدعيات اوجع ليا الايفازي. ها قلت لهم لا دايرة l'éponge. شوفي كي عندي اللي يرفد هكا، عندي مراود رافدين مزينهم هكا. انا تيكو هذا راه large. انا كنت لبست 48 في la taille، نقصت هذاك هذا ال tricot ال pull هذا تاع 48 la taille. Déjà راني ناقصه منها. ها انا منا، شوفوا انا منا من انا منا ملي كنت بزا، انا منا كاع ما نتبدلش، عندي la taille كاع شابه. انا عندي غير هنا، عندي غير الكرش هذه كيما نحبس الماكلة والخبز وشلح ملح ونبسس تروح، والمرض راني مريضه. صدقيني سيها غير 10 ايام، صدقيني ديري غير 10 ايام، صدقيها قولي يا ربي تدخل كرشي، يا ربي قولي 50 عام وما تبانش عليا، يا ربي 60 عام وجعلني كي الورده اللي يشوفني شمني. ديريها، جبت لكم ربي والنبي، ديروا غير النية معايا. ما خصتو صحاباتي هما مصامي القصعه، خلي خمس حكم هذه لارين، دي فاس هذه دي خامزه هذه باغي تموت من لياتها. شوفوا الشي اللي تقولوا يا ربي ان شاء الله نوصل 50 عام من بين مولات 20 عام، يا ربي اللي في قلبي يعطيها لي، تعطي تدخل لي كرشي. انا كنت نقول ربي دخل لي كرشي وشوية نسيت هاد الايامات. يا ربي تخرج لي المراود منا مزينهم، ها ربي خرج لي مراودي قدام عدياني نفوت ونتمرول عليهم. والله نحكي لك الصراحة كيما انا، يا ربي خلي لي مراودي باش نفوك عدياني، ها ربي خلي لي مراودي باش يقعدوا يقولوا éponge يموتوا من السم مني، ها ربي دخل لي كرشي بلا ما ندخل في شركك، ها ربي قلع لي الكرش من عندك يا ربي اللي تقول شي كن فيكون. يا ربي نروحو نقطع كرشي وندير البراسولات انا باه نعاند ولا بها كي قال واحد نجي قدامك ونقول لك ها كرشي، لا ها كرشي مزينها، ها والله غير كرشي مزينها. الاولى تاع شلح ملح والزوجة تاع وليداتي اللي جبتهم ثلاثة مزينهم. الحمد لله، وراضيه فيها وعندي قناعة مزيتها في نفسي. وكي نلبس والله ما تبان عليا ولبس talon. شوفي كي نلبس talon كي نوقف، ها شوفي كي نلبس talon كي مزيت. هاي الشابة دليله، الشابة دليله هاك الشكاره وش هي مزينها. هاي الشابة ورده، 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 هاك هاك وهاك، وجاية ثاني شابه وقصيره عليا بالك مسكينه و normal. الدنيا هانيه، الانسان يرضى باللي كتبه له ربي والحمد لله. وما الانسان ماشي غير كي قال واحد، انا تاني ضد عملية التجميل surtout تاع مصاصيط. يبردي مصاصيط يردوهم يقلبوهم بالقدرة cancer، هذاك غير cancer. ويزيدوا تخيلي مصاصيطك يقبضوهم ويديروا لك فيهم اللحمة يفرشوها. اما بالشين يا عقاني انا واحد خليقة رب العالمين وراه يمرض شي عادة يكبروا الغيره، هذاك الغيرة يبغوا يغيروا، السم يقتل فيهم.